السلام عليكم. مبدئيا مفيش مونتاج، مش حاجه اسمها مونتاج. الفيديو ده صوره مصغره يا باشا ونزل. انت اهلاوي يا باشا اعمل سبسكرايب واشترك في القناه. الفيديو ده على اليوتيوب بس انا فرحان، انا متمزج. هتقول لي ليه؟ هقول لك عشان اسطورتهم هي اللي ضيعت الكوره. انا عارف لو شيكابالا كان جاب الجون ده احنا كان هيتاكل علينا عيش لسنين قدام. شفت بقى انت القضيه ممكن بتاعت قفشه دي كانت هتعيش اكتر من القضيه ممكن بتاعت قفشه. كان ممكن يخلدوا ويعملوا تذكار ويجسدوا شيكابالا واعوذ بالله يعني يعملوا حاجه غريبه بسبب ان شيكابالا هو اللي جاب النهي. ما بالك بقى شيكابالا ضيعها. شيكابالا بالنسبه لنا احنا كجمهور اهلاوي ده اسطوره. بس انا عندي يعني نقطه واحده توضيح. هو انت ليه متضايق ان الاهلي بيحتفل بالبطوله؟ طب ما احنا سيبناك تحتفل بالسوبر الافريقي وما اتكلمناش وما فتحناش بقنا، لان احنا عارفين ان احنا هنرجع، لان طبيعي ان الاهلي هو بتاع البطولات. الاهلي يا جماعه انا اتربيت في جيل، معلش ابو تريكه وعماد متعب، وطلعت على جيل انا كان اسهل ماتش وحد يكذب اسهل ماتش كنت بلعبه في الدوري او في اي بطوله قدام الزمالك. انا كنت بخاف من بتروجيت ايامها والمقاولين العرب اكتر من الزمالك. تخيل بقى ان الزمالك جات لها مثلا لحظه كده وفاقت وجاي جيل كويس فيها، ويعني ايه بدانا ايه في خساره، في هزيمه، في دوري بيضيع. فساعتها انا حسيت ان احنا ايه هنرجع، ورجعنا فعلا وخدنا منهم بطولات كتير. ده كفايه الافريقيا يعني، كفايه اللي قفشه اللي عمله يعني، كفايه ده لوحده كفيل ان هم ما يتكلموش. بس عيب جمهور الزمالك ان هو ما بيصدق ياكل عليك عيش على السوشيال. انت طول ما انت كاسبه هو ساكت، اول لما يكسب يعني هو بيفرح، بس بيفرح بطريقه مستفزه. يخلوا ناصر منسي اسطوره. يا جماعه ناصر منسي ده ما بيعرفش يلعب كوره، ما لا يفقه اي شيء عن الكوره اللي هي مدوره وكده، بس ما بيعملش حاجه في الكوره. هو ذات نفسه كمشجع زملكاوي عارف ان ناصر منسي ده ملوش اي لازمه في الكوره. تخيل بس كده هي جت معاه كده خلاص بقى الاسطوره. تخيل ناصر منسي ده بقى اسطوره. فانت ليك ان تتخيل ان شيكابالا بقى الاسطوره بتاعتهم ان هم بيخلدوه اصلا قبل الماتش يجيب ركله النجاح بتاعتهم او ركله الفوز بتاعتهم. كان هيعمل معانا ايه؟ احنا كنا يعني بجد كان هيتكل على قفانا عيش جامد جامد جامد. وكان الذكرى ديت هتبقى اوسخ من ذكرى السوبر الافريقي. يعني ذكرى السوبر ده لو كنا خسرناه انا متوقع ان احنا كنا مش هنرتاح. انا لو ما كنتش هرتاح كان كل شويه بص، كل شويه لحظه شيكابالا هو بيحط ضربه الجزاء في الشناوي. فانا بحمد ربنا جدا ان هو وفق الشناوي، لان التوفيق من عند ربنا ان هو يرجع ثقته ويرجع ثقتنا فيه. وقدر ان احنا يا جماعه احنا البطوله دي انا بقولها لك اهو مسبقا، البطوله بتاعت السوبر دي لمصر اللي مش عاجباك انت مش عايز بطوله، بس الفوز على الزمالك ده لوحده بطوله. فالفوز ده بتاع الزمالك ده هيخلي انت بعد كده ما انتش شايف زمالك. صدقني انت الماتشات الجايه على الزمالك هتبقى اعلى منها، هتبقى احسن منها في الملعب، هتبقى واثق عنها في الملعب. خلاص هم كده معنويا اتدمروا. انا بقولها لك اهو، لان الزمالك هو ده عوايده يخسر منك في بطوله مهمه او بطوله بعد ما هو كسبك ماتش او كسبك بطوله زيها بينتهي. خلاص هو انتهى كده الزمالك الجيل ده خلاص كده شكرا. شيكابالا ده مش بعيد يعتزل بعد اللي هو عمله ده مش بعيد يعتزل، ده هو اعتزل دلوقتي اصلا. فانا بحمد ربنا والله العظيم ان احنا كسبنا الزمالك. وصدقني انا مش على البطوله، احنا عندنا منها كتير زهقانين منها. انا على ماتش الزمالك لو كان نص نهائي وقدام الزمالك كنت انا برضو هبقى عايز اكسب الزمالك، بس بالنسبه لي البطوله انا خدتها. لان تاني الزملكاويه انا اسف في التعبير ما بيصدقوا، هم حقهم يفرحوا بس بيفرحوا بطريقه مستفزه. انا اسف لكم. وبجد يا جماعه عايز انهي الفيديو بكلمه واحده: شيكا هو الاسطوره بتاعتنا شيكابالا. ربنا يبارك لنا فيك يا ابني. يعني يا رب مد في عمره في الملعب، يا رب اديه على قد الفرحه اللي هو خلاني لي فيها دلوقتي. يعني ربنا يديك يا من وسع يا جدع، بس تبطل قله ادب بجد والله. وانت ربنا يصلح حالك والله وهتبقى كويس وهتبقى برنس. وفي الاخر يا جماعه ده المعتاد بتاعنا ان احنا بنكسب، مفيش حاجه تانية يعني. الف مبروك على المكسب يا جماعه. البطوله مش فارقه، مش مشكله. الف مبروك على المكسب بس بتاع الزمالك عشان كان منعنا من زيطه. كنتوا رجاله بجد. عايش يا شباب مستنيين ماتش العين، لان العين ده ماتش مهم وان شاء الله الاهلي هيكسب وهناخد البطوله برضو. اول مره تشوفونا كان معاكم اخوكم محمود السعيد بتكلم على كل ما هو رائج على وسائل التواصل الاجتماعي، سواء كوره سواء ترندات. مستني منكم الفولو، استنوني كده في الفيديوهات الجايه. ولو انت اهلاوي سيب لي كومنت باحساسك
و مش عارف اقول لك ايه، انا بحبك. السلام عليكم.